السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم هي طريقه تحضير الشوكولا اولا كيفاش نحضروا هذاك الدائره اولا السيركل ديال الشوكولا اللي كنزينوا به لي غاطو كلاصي ديالنا. فهنا باش نتحكموا في الشوكولا وندوروه كيف ما بغينا، فضروري يمر من مرحله الطومبيراج. فهنا كيكون عندنا الشوكولا طبعا اللي نوع جيد اللي كيكون غني بزبده الكاكاو. فهاد الشوكولا الا ذوبناه يعني بالطريقه العاديه ديالنا، من بعد ما كنشكلوا الاشكال ديال الشوكولا ديالنا اولا الا كنا غادي نشكلوها يعني على هاد الفورم ديال سيركل اولا دائره، فما كنقدروش نتحكموا فيه فكيتهرس لينا باش اننا نشكلوا هذيك الدائره. ايضا الا شكلنا بقطع ديال الشوكولا مثلا في ديمو سيليكون اولا مول ديال الشوكولا، فمن بعد ما كيجمد وكنبغيو نقدموه فيا اما كيتبدل اللون ديالو كيولي بيض، يعني كيبانوا فيه واحد البقع بيضاء، اولا الا كان الجو سخون فبسرعه كيذوب فما كيبقاش محافظ على داك القوام ديالو الصلب. هنا ضروري اننا نمروا الشوكولا ديالنا من هذه المرحله ديال الطومبيراج باش يعني كيحتفظ باللمعان ديالو، وايضا باش كيبقى يعني شاد لا فورم ديالو يعني جامد، وايضا كنتحكموا فيه باش نشكلوا اشكال مختلفه بهذا الشوكولا. فعندنا ثلاثه ديال الانواع ديال الشوكولا الابيض، عندنا الشوكولا بالحليب، وعندنا الشوكولا الاسود، وكل واحد فيهم تتكون يعني ما عنده طريقه ديال التسخين ديالو او الحراره اللي خصو يوصل ليها، يعني فكل واحد كيختلف على الاخر. فهنا كاينين انواع مختلفه ديال هاد الطرق ديال الطومبيراج. انا غنعطيكم وحده منهم واللي هي اسهل وحده وطبعا ناجحه. فكاينه الطريقه اللي كنديروها في البان ماغي، يعني كنبقاو نسخنوا الشوكولا ديالنا وما خصوش يسخن بزاف، يعني قبل ما يذوب كامل كنبداو نحركوه. وهنا كنستعملوا الترمومتر ديالنا باش كنقيسوا الحراره، لانه ما خصوش يفوت كما قلت لكم واحد دوغري في الحراره ديالو. وطبعا ملي كندوبوا في الحمام المائي كنكونوا موجدين واحد لوبول واحد اخر اللي فيه لي كلاصون باش كنوضعوا داك لوبول ديال الشوكولا ديالنا باش كنبردوه. ايضا كاينه الطريقه الثانيه اللي هي ما كندوبوش يعني الكميه الشوكولا اللي عندنا كامله، فكندوبوا مثلا واحد الجزء منها وتيبقى داك الجزء يعني حتى كنزولوا لوبول ديالنا من على النار اللي فيه الشوكولا. فهي ان شاء الله نديرها لكم يعني بحال هكا كنخدموها. وكاينه الطريقه الثالثه اللي هي الطابلاج، واللي هي غالبا يعني بزاف ديال لي شيف كيستعملوها، لاننا ملي كندوبوا الشوكولا فكنخويوه في لو بلون ديال الطرافاي ديالنا وكنبداو نبردوه، يعني هكذا كنبردوا الشوكولا ديالنا. كناخذوا مثلا سباتول اولا الكوب بات وكنبداو نحركوا في الشوكولا ديالنا على الطاوله ديالنا حتى كنبردوا، يعني كنرجعوا لا طومبيراتور اللي حنا بغينا. وطبعا في هذه الطرق كلها فاحنا كنحتاجوا الترمومتر. وكاينه الطريقه السهله اللي غادي نعطيكم دابا واللي هي متداوله يعني نقدروا نخدموا بها، فغادي نخليكم تشوفوها بالفيديو. فهي طريقه سهله ناجحه مضمونه، ونخليكم مع الفيديو فرجه ممتعه. كنحتاج 100 غرام ديال الشوكولا ابيض، طبعا نوع جيد كيكون غني بزبده الكاكاو. وكنحتاج 1 غرام ديال زبده الكاكاو. فهنا لكل كيلو باش تعرفوا كل كيلو كنحتاجوا 10 غرام ديال زبده ديال الكاكاو، يعني كل كيلو الشوكولا كنحتاجوا 10 غرام ديال زبده الكاكاو. هنا 100 غرام غادي نحتاج لها غرام واحد ديال زبده الكاكاو. فهنا كنوضع الشوكولا ديالي في حمام مائي باش يذوب، وفي نفس الوقت كنراقبوا بالترمومتر. هنا الا كنتو بغيتو تذوبوا في ميكرو اوند فقط، يعني كتوضعوه في الزليفه ديالكم كتدخلوا الميكرو اوند وكديروا تقريبا واحد 20 30 ثانيه، كتخرجوا كتعاودوا تحركوه لانه كيكون بدا كيذوب من التحت. كتحاولوا تخلطوا الشوكولا اللي ما دايبش وتعاودوا تردوه حتى كيذوب لكم تماما. انا هنا كندوبو في حمام مائي، بعد ما كنشوف انه بدا كيذوب يعني كتبان لي واحد الطبقه اللي لتحت بدات كتذوب، كنزوز الزليفه ديالي من على النار وكنحركها مزيان. طبعا بعد ما كيذوب الشوكولا كامل كنحركو مزيان كيذوب كامل. فهنا ما خصوش يفوت يعني 45 درجه، يعني فكيبقى بين 40 45 درجه وكيكون الشوكولا طبعا كله داب. انا كنحركو فكبدا الحراره ديالو كتنزل لانه كنخلطو مع القطع الاخرى ديال الشوكولا. فهنا ملي كيوصل ليا 34 35 درجه كنضيف له الزبده ديال الكاكاو. كما كتشوفوا عندي هنا على شكل حبيبات. الا كانت قطعه كبيره فحاولوا انكم تقطعوها لقطع صغيره جدا. نفس الشيء بالنسبه للشوكولا، الا كنتو يعني خديتوا الشوكولا اللي شكل طابلات يعني كيكون كبير فضروري انكم تقطعوه لقطع صغيره. فكنضيف الزبده ديال الكاكاو وكنخليها شويه وسط الشوكولا باش كتاخذ الحراره ديالو، وكنخلط مزيان حتى كتذوب. وهنا كما قلت لكم يعني درجه الحراره ديال الشوكولا كتكون بين 34 35 درجه.
ثم كنتسناو على الشوكولا ديالنا انه ينزل ل 28 درجه. فهنا يعني من بعد ما كتخلطوه الزبده ديال الكاكاو كتذوب تماما، فراقبوه يعني يقدر يكون وصل 28 او لا غادي تسناو شويه حتى كيوصل 28 درجه. هنا تيكون الشوكولا ديالكم صافي واجد انكم تخدموه. فهذه هي الطريقه باش كنحضروا هكذا الشوكولا الابيض. وفي اخر الفيديو غادي نخلي لكم يعني درجه الحراره اللي كتناسب الشوكولا بالحليب والشوكولا الاسود. ثم هنا خديت شريط طويل من فوي غودويت او لا فوي غيتار. هذا كنت وريت لكم يعني هذا الشريط اللي بغى يشوفوا كنت وريت لكم في الفيديو ديال المشتريات الاخير، يعني خاص هكذا بالتزيين ديال لي غاطو بالشوكولا. فخديت هذاك الشريط، هو كان عريض انا نقصت منه يعني خديت العرض اللي بغيت وكنديرو على الطاوله ديالي وكنكب الشوكولا. فهنا كنحاول انني نقادو بسباتول مزيان كتشوفوا فكيخرج على الجوانب. فهنا كناخذ يعني القطعه كناخذها من القنت ديالها، القطعه ديال الفوي غودويت، وكنحولها باش هكذا كتفصل على الشوكولا وما يجمدش معها الشوكولا اللي في الجوانب. اللي في هذا المقطع ديال انني كنحط الشوكولا اولا كنليسي الشوكولا على الفوي غودويت، فكانت الكاميرا طافيه انا عند بالي راه كتصور. فقط كما شرحت لكم انني كنسرحوا الفوي غودويت اولا الفوي غيتا، ثم كنسرحوا عليه الشوكولا بسباتول مزيان. كما كتشوفوا هذا هو الشريط ديال الشوكولا ديالي. فهنا بدا كيجمد شويه. بالنسبه للشوكولا الاخر فكنجمعوه وكنرجعوه للزلافه ديالنا، ودائما كنحتفظوا بالحراره ديال 28 29 درجه. ثم بالنسبه للشريط ديالي كنخلي شويه يعني حتى كيبدا يجمد شويه، ثم كنوضع عليه قطعه اخرى ديال فوي غيتار اولا الفوي غودويت وكنشكلو كما كتشوفوا. فهنا راه بدا كيجمد وفي نفس الوقت ماشي جامد تماما، وكنشكلو يعني بالشكل اللي بغيت. فهنا انا غادي نشكلو على شكل دائره يعني على قياس الكاطو فيه 20 سنتيم في الدائره ديالو. فهنا غادي نشوف يعني اطار اللي نحاول ناخذ عليه هذا الشكل، لانه الكاطو هنا مازال في الكونجيلاتور يعني في الاطار ديالو. غادي نشوف اطار اخر. خديت هذا الاطار ولكن كما كتشوفوا ففيه واحد الجنيب اللي خارج، فما غاديش يخليني انني نشكل الشكل الدائري اللي بغيت. فغادي نشوف اطار اخر. ثم خديت هذا المول ديال الكيك اللي عبرته لقيتو يعني الدائره ديالو حتى هو 20 سنتيم، وغادي ندير عليه الشوكولا. فهنا كنديرو هكذا، ممكن اننا نشكلوها غير بيدينا ولكن باش ياخذ لا فورم اكثر فمن الافضل انكم ديروا بحال هكا اطار وكندورو. يعني كما كتشوفوا يعني كندورو وكنتحكموا فيه ما كيتكسر ما والو. وهنا ما تحتاجوش انكم توضعوا الشوكولا ديالكم في الثلاجه. فيعني كما كنشوفوا ان الشوكولا ديالنا كيتباع في المحلات يعني ما واضعينوش في الثلاجه وكيبقى هكذاك مشات الشكل ديالو او لا فورم ديالو. يعني هاد الطومبيراج هو اللي كيخلي لينا يعني هاد الشوكولا بحال هكذا قابط هذيك لا فورم ديالو. وهنا من بعد ما كنبغيو نقدموا في لوكاطو ديالنا كما كتشوفوا فقط كنزولو هذاك الفوي غودويت وكناخذو يعني واخا هو جامد كنبقى نتحكم فيه وكنشكلو على الكاطو ديالي كما شفتوا انه واخد لا فورم دائريه وكنقدموه بالصحه والراحه. وهذه هي الطريقه السهله باش تشكلوا هاد الشوكولا ديالكم بطريقه الطومبيراج. ان شاء الله في فيديوهات مقبله غادي ننزل لكم اشكال اخرى ديال هاد الشوكولا اللي كنستعملوهم في التزيين. اذا هنا شفنا في هذا الفيديو الطريقه ديال التحضير او الطومبيراج ديال الشوكولا الابيض. بالنسبه للشوكولا الاسود والشوكولا بالحليب، فبالنسبه للشوكولا بالحليب فبنفس طريقه الشوكولا الابيض يعني فكما خدمنا الشوكولا الابيض غادي نخدموا الشوكولا بالحليب. بالنسبه للشوكولا الاسود فكيختلف عليهم. في الاول فاش كندوبوا الشوكولا يعني كيكون وصل بين 40 45 درجه، فكنحاولوا اننا نخلطوه مزيان يعني باش دوك القطع اللي مازال ما دابوش كيذوبوا وكينزل لينا الحراره 34 35 درجه. هنا كنضيفوا الزبده ديال الكاكاو. فمني كنحركوا زبده الكاكاو كتذوب في الشوكولا الاسود، فهنا كنهضر على الشوكولا الاسود، فكنتسناوه انه يعني تنزل الحراره ديالو كتوصل ل 31 على عكس الشوكولا الابيض اللي حضرناه. وايضا الشوكولا بالحليب اللي بنفس طريقه الشوكولا الابيض اللي كتوصل لدرجه 28، فهنا الشوكولا الاسود خصو ينزل ل 31 درجه وعاد كيولي يعني صالح اننا نشكلو كيف ما بغينا. نتمنى انكم تكونوا استفدتم. عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك تعليق اشتراك في القناه، وايضا مزيد المواصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnida.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوت اومنيدا سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبالصحه والراحه.